اهلا وسهلا كبيدات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي وانتم كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيده، ما ناقصكم يا خير يا ربي العالمين، وتكونوا دائما 5 5 ان شاء الله بحول الله. واول حاجة كنقول لكم البنات عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو. خليكم مع الفيديو الاخر. عطاونا هذا الطبيصل هذا. نجمعو نديوهم دار وحده. ياك يجيو مزيان. ايوا هادشي كنصوري داكشي وتسقي راسك ما صافي. باين باين والله باين. ملالا أم فضولا، أم فضولا. مجة العروسة. من هنايا بنات كيكون العرس ديالنا سالا. كنتمنى تعجبكم هذه الاجواء اللي شاركت معاكم، وما تنساوش تدعموني. وكنقول لكم بنات خايله ما تنساوش واحد الدعي، والله يجازيكم بالخير. اول مرة كندعي معاكم، كنطلب عفوا منكم تدعيو مع شي واحد. صراحة بنتي عندها 9 امتحان موحد، كنتمنى تدعيو معاها وتدعيو مع جميع الوليدات، الله ينجحهم يا ربي ويسر لهم الامور واللي يخطيكم. وتتوما اللي عنده وليدات وكيقرا الله ينجحهم يا ربي، واللي فنيتو شي حاجة الله يعطيها له، والله يسهل الامور على الجميع. وكنتمنى هاد العواشر تدخل عليكم يا ربي بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. دابا هنايا بنات كنكون سالت الفيديو ديالي، كنتمنى يا ربي يكون الاعجاب ديالكم، وما تنساوش واحد اللايك، واللي عجبو الفيديو شاركوا مع الاصدقاء ديالو والاصحاب ديالو. بحال دائما كنشكر البنات اللي مسانديني وديما مكبرين بيا وكيسقسيو فيا رغم التاخر رغم الظروف رغم كل شيء. كنقول لهم شكرا بزاف الله يخليكم، والله يسهلكم الامور، الله يعطيكم ما في نيتكم يا ربي العالمين في هاد العواشر. وكذلك ما نساوش بانك تدعيو معايا، تكتبوا لي بنات في التعاليق. ومع السلامة إلى فيديو آخر إن شاء الله بحول الله، وفرجة ممتعة يا ربي العالمين.